بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المسلمون، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بمجمرة يا لمامو هابي لتاي لروري لديد لاي رمضان وانجله اللي يراك فاني رمضان الله عزيزينا الله عزيزيمو الحمد لله. يا تأيزوف يمكرم موجز يا رمضاني أجر فدا إلى يونان الله سمعاناني فيكو ببلاوين نانك الله شينا ነቢያችን አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ያላህ የተወደዱ ነቢያችን ምን ባሉ? ረመዳን በሸሽት ይትካፈላል ባሉ። የመጀመሪያው 10 የረህመት የተመረሩትን ትወሪ የመጀመሪያው أوله رحمة أوسطه مغفرة وآخره إتق من النار. هانكو بالوني أوالكون يمجمرتي رمضان لك ساسالون بساساي يمجمرتي 10 يمغفرانت يرحمة انت أيام الله እንደው ሁለም ግዛ ሀደኮ የቤታነት አላህ ይተመረ በቤታነት ተመረሮ ተከ ሉሉም ከያጃጄ ጅንያነቴ ቢሻታ የተመረሮትንት አያም ተቴ 10 አያምሰ የአላህ ይተመረ ቢማነን ወቅት ባልወኒ ነብያችን አቴለፎን እንደገና ደግሞ የሆሽትለኛቴ 10 مغفرة ركبو بوتانت مغفرة بلوت هدكو إلى هن يطفاها نار هدكو هن أبلاشي مو نار هدكو هن ألتزسكو من نار هدكو اللي بيتاننت عندنا يريرت دمو ما ترش أكبابي علتي 10 عدكم من النار تجرى نزع عنهم معه جرى إلى نسيم تجرت على الكموم يلبيت عن أنت أيام تبالوني الله يودد موي نبياتن عليه الصلاة والسلام هن ملك تلفون رمضان ساسا أيام درتك يتمرر بيانا درتك كلهم هذا كويل بيانا عندنا شيء تلنيا يدمو تجرى بقت على الكموم جرى إلى نتيم منزعنكم من البيتانا يكتبالون أتينو أدغفلو فيكو نشطوا عبادة أسو قرآنك إرو ذكروا يشيننا لا لقن هيئو بيتاي برمضان إن أسوتي يرورين درجة زرمام دمك أتلو أبادينا مامو أفري أتريسو بتسالمت أن كدموا مبالوني بيتتي برمضانتي مغفرام اللي ركبنا تمرروتم اللي ركبنا تجرام نطليونا وهان أسبالوني نبي عليه الصلاة والسلام إيودونا أكم من بالو نبياتين عليه الصلاة والسلام من بالو الله سبحانه وتعالى كل عمل بني آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. يسب ولد يانيان بالهلمك لقنك أجرمي يميل أنا يوبيعو مال يميل يوبيعو صومن تيكر صومن جن يهيتا صومن يهيتا
إيه يكشيفوي لوها هتاي يونا يا نباهوي يوبيعو بلوني هني يجناي بلكو هن لا نوباو بالألا ولا كان الله جناي صلاة بيسجدي أسرة حسنات ركبي جنا إبادة بياني صدق عن بياني بيذكرين أسرة أسري بأسرة تبازان العشر بأشر أمثالها بأسر يتبازاني إسكا صعبت متو يعلان وجان صوم من جن تأيمي لليم لمن جزنا بيلي صوم من لا يتبالن جز لمن حد سب بلاني طوفاني بيمت سچاني بيمت يكشي جز أنا بيمت من يشلو ينجزال حتى من يشلو بي هدو ملكتو إلي اللهن بالفري اللهن فراني كلم جزا نفسيك تكشيات جسول لحدقاني لصوم منئت الله يوبياني أجرا هن اللانن باهون ألا ولا كومال يباليم أكو هاد سبالاني طوفنكاني تاتم متاني أفتراو بيل ألصوم من كالس بلوين بايتشلوم إلاشلي الله بيتسكش لبيان بلون يوش تجسا إن اللان دموزنهم إن اللان يوباو بالاني ألا ولا كان يولم أجرك تياوالك يوش تجسا الله تولم جز يبزل هون إيت يهتا إيه يونا يعني باهو يوباو بالاني يجنا يجزكو يجنا أجركو جلس أن ألا ولا كان حدي صومن خوش تنيا دمو جسم تراتوت بتلاقي تاي فرد كحل جزنا برانلون فرد بالا وقت لله باليني إني فرد نقلاو باليني نيتيني تراتوتي الله أنت استستيات بتأم الله يدانن كتايات لمن حد سب بيترات ما يشلبيان الله تبتش لبيان نية نقاني هني فردية ينقلاو لله باهوني بالاني يرات أجنا يوهان أجرك أكون جاك على والك ياهو ليه تبالاني أنيانا إيه بيتشان للتلبياوكو إيه ننفران بلدالي سبب يفر للاني للتراتا بالا نقاني هني فردتي تراتوت تقشا الله أنت تودات بتأم تودات الله يديانا تكبار يوهاني أجر على والك وأقوم جاكنا الله ركبان البوار أقوم نبياتنا عليه الصلاة والسلام باوالك ويهديس من بالو أدوا الأمانة إلى أهلها يا بالي أمانة بلوت غسل الجنابة فردي تراتوتنا وهانا بالو لأوالكو فردي بيرات إيني وقت على كل شعرة جنابة نبياتن يا الله رحمتك سلامك يورد بيمو من بالو بجسم يدر بالتي بعد تدتي تقر جناب على بيته هنتي هلم إيتا ماي هلم إيتي زي جانك أنيني أجاجي جيني بلترات يالان حدتي تقر ماي تاينتي تلام لغتقنا إلون أنك أن بأنك دمو هانكم بيسجد من واقالي ودوم إلون صلاة مي لتركب صلاة بلتركب دمو صوم من مي إلا تركب هل تاي وهانم أبابي الزوتي أتكيشان هن يهوش تاي أجرا على والكو بالا الله يصوم مني ليه بالاني نفسي كشياني شهوك
نفسيك أمت تلاتي جسولم هورقف فأنا له بالها دقان تاي بقى تايسج يكشك تايون درك أي والي اللي تا بالاني الله ليت تبالا أجرا لا تمك على والك كويجس يوبا ياو بالا هذا نبياتنا عليه الصلاة والسلام بل وقتا هتاي رمضان بمجاني وقت من اللونار سبتاو قد أظلكم شهر عظيم بديد لوري سرت الركبوم طالب همان نقبلو أولامو تجناي وقت هدهنوت إلى بي فيا أقوال إنزو فيا هنيت إنزو لعبادامي لذكرمي تجناي وقتها موكو ليتبالى جزا أتير بالوني يمكرون هتاي وري يبركان وري صومن يبركان ور صومن رمضان يرزقون وري رمضان يوديتا يمحبان وري رمضان يذكرون وري رمضان يقرأت القرآن وري رمضان يزياجر بيانا وري هتاي هلم برمضان تسبسبان حتى هلم بتسالة لك بالا نقوت يعني نجنا جيسا يقيام أيام رمضاني قاقم كيمت آني يمسكران قاقم لا ينسى النبي عليه الصلاة والسلام دؤتيانو اللهم اجعل الرمضان شاهدا لنا ولا تجعله شاهدا علينا هلونا رمضان بنا يمسكر نانك أشنا بنا در يمسكر بنانك أتاشي يلوني دعياننا رمضانم قرآنم يا مركو تيبر متوني ጓደኛኑም ሁለገና ይቀርናረይ ይሶምናረይ ጣማ ይሸፍኡ ያና ባሎኒ ነብያችን አዋለኮን ሀቢ ህታይ ረመዳን ምን ባሉ ነብያችን አለይሂ ሰላቱ ወሰላም የጀነት በር ሙሉ በሙሉ ይትከፈታን የጀሃነም ደሞ በርካ ሙሉ በሙሉ ሁንጢ ሎኒ ይቶንጣን ለማ ለነብዩ ኡመት ሸይጣኒ ታገድ ቢያን በኢተቲ ወቅት برمضان وسط حد سب حد فرد يسجدجن فرد يهون جزيانجن فرد يهون زكاة يوتجن فرد يهون صومن جنا جنا وقتا سبع فرد تاني يكتو يعني الله سبع فرد بس سبع يبازن ينبلط حد سنة برمضان يعني جن وي سنة سجدجن وي هاد صدق يا بجن لك تجناي وقت فرد تاني كتو يعني النعم هتاي رمضان وري ديدلان وري لنبي أمت يروري كبران أناني أدقو بلني حبي حد سبا إن زنك أني أفترت ناتي أفتر بالاني بيات فطري من عن النيان كان مغفرة لذنوبه يا نبي وانجلة هي مش تاتمت عني بافطروتك ويتتي تاما تاشمت آتاني بافطروتشا ياشي وانجل وياتي وانجل
ሁላም ከድምጥ ማት ከይጠፋም ባላኔ አባለክ ሁለም መግፊራ ይረክባ እንዳለ ወንጀልከ ይሰረዝንያና ካነ መግፊረተን ለዝኑቢ አኩም ገነ ደሞ ምን ደብልንያን ያተነ አካላ ተጀሃነም እሳት ነጸባሁ ያው ይላል حد سببات فيطر أكم من ذبلنان هايتات يا فطر يسب يصوم مني يصوم منا أجرك كلهم كلاته يوبا بوهم حدم إلى قول لبي كلم جز بوها يا قول لبي عن جزيل لوهم لا يوبان لا تفطر مميش يصوم مني أجرك ملام كيوبان هانكو بالوني نبي عليه الصلاة والسلام تياوالكو حدد صحابة تنقوني من بالو يا رسول الله بالو صلى الله عليه وسلم لنا لونا ياتفطر نبي عنجز إيه لنا أين كنت هذا هنا أجر أينك لك بدهان بال من بالو نقطة نبي عليه الصلاة والسلام هن أجر يركباني حد سب بعد تمر وي بشيشت تمرته ياتفطر له نجن بيلي دمو حد قونته ماي وين حيبة حد جن في سلوتان حيبة إشان باقربة بابا وهم بيلي دمو ماين باقربة بماين باتفطر إن أجر ركبان بالو نبي عليه الصلاة والسلام هابي رمضان بقبا تابزو يوم يجز بالو هرات تجست أبزو بالو هدي اللهان تاتو الدبيام هدي استغفار تانو هدي جنة تتوكسون هدي دمو تجهنم تذكيرو أكو من جزن الله أنا ياتويد نبياني لا إله إلا الله تلاتك على أبزو لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار إيش أنا حتى جسته هن جسته بل بلوت على مو بدو بالكم بسقتكم وهان أبزو برمضان وسط هين كل هون إيت مشايخ زاي الله خير الجزاء يكفى لهم من بالو حتى ميت بمدى دام أنوني لسبي قرني أنك أنوني أمتوع أكو صلاتي بس قدر تفردي صلاة غير أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار يقول أكو هرات تمك بيتاي الذكر فدوي بلوت بيتاي قال لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار هن يا بزبوانا وقت فيكو مرتي سبسبو بيتاي وقت بالوني نبياتنا عليه الصلاة والسلام أوالكم بيتاي برمضان حد سب لسراتنيك أنكان بلاي يبز بشان بالاني أي إن الله نتاي قال الله يعني نتجن وي للجيم بيون يا قرارني لهونا جنا لونجلك أوها بتسكتهم وانجلك لما ننيا فمن خفف عن مملوكه قد هي جز النار قلاني نار بقولاني أين سيوالكوي لقول لك يا قرني لهونا جنا وانجلك الله يا بسني أنبال أكو جن بلنجاي سراتنجاي بوه إتقبل
إجازوت تيجا جازوت حبي هدق السالوت على بني من جزم سالوت على بني يكشي جز بيون صلاة بيلا يكشي جز بيون صوم مني إلى الركب صلاة سجدوت أبرو سمي السجدوت حبي بيتا عينت يصوم من لهونا جنا صوم مني بتعام اللهان يات ويدان لصوم مننيا هوشت أفران علي بالوني نبياتنا عليه الصلاة والسلام عليكم هدي أفران عند الإفطار للصائم فرحتان يبالون بعد سوالكم فرحة يفرحهما هدي أفران فطوري بيجيزاني وقت حيرت جبات بيليني وقت أفرلان سب هي أفران لا فطروتم تيون تالا يتتابعين جس خوشتلن يا أفران يلي يقيام أيام تالا تيراكب صوم منك وطيتام لهونا إيت صوم منك فيكو صوم مناني إيت لينزن إيت أفرلان اللهم بافراني لك بيانا بالوني عليكم هبي من بالو نبيو عليه الصلاة والسلام حد سب صومنا بصومنا هي تسعة رير وين تزوري رير أفكا متيم البالسب جيج بالسب أفكا يسونجا قنت الله إيت فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك يصوم من الناي أف بالله إيت مسك تلواني شتو يبزا يسونجان لله فيا يسونجان جزاني أنا الله هبيهن أوالكون بصوم من كلم جن وقت الإفطار بالون أوالك بيافطروا بياني وقت بصوم من بعد أيام ساس الشيسب تجرى الله يعطله نتانك لا ساس الشيسب حيتا كلهم ساساي شي بساسا أيام يتبازا يا ليلة القدر أيام كلهم كا هراني عن الله يهولي هنني يا مسلي نور إنساني رمضان متاهو إلنا له إنيام بافران أفربان ناني فيكو حقك لفتوت الله بيززني أنجا نبيو بيززوني أنجا تيابزنا تيدلنا تياتينسنا بتسالة متن ውጤታማ ለሆኖት ፈየኮ ባላህ ኤት አጀረ ለርከቦት ንየል ያኝ ይትገባና ይወል አኩ ተጃጂዛን አኩካ ሁለም ግዛ ሊትቀበሊ ቅጥበሉታት ከሻ ሀፒ ሶመናኔ بصوم منك أفري بالاني أفري أتريشاني قلبي نور عناني خاتمامي يقوم سانكو الله عنينيا يريرم دمو تنبياتشن تقاقنم تيتلاي جنة الفردوس لوتانة جنة قباناني اندو أفرتي لاني سب الله عشينا وبالله توفيق هاوجي إن لانا باتي كسكو بيتت إتاك أنه بيكت لاني الله لبالغنا هنكم جنا
يا قربينكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.